السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هو أكتر 10 ألعاب تثير غضبك أو بتخليك متنرفز ومتضايق. طبعا الألعاب اللي زي دي في ناس تقول له احنا ليه نلعبها أساسا لما هي اللعبة هتضايقني؟ أنا بلعب لعبة علشان أستمتع بيها وتضيع وقتي في الفن، يعني شوية مرح وكده. لكن ليه ألعب ألعاب تخليني غضبان ومتضايق؟ الفكرة كلها ان هي بتكون تحدي للاعب، يعني اللاعب بيبقى عايز يشوف هل هيقدر يعمل المهمة اللي مطلوب منه في اللعبة ولا لا، ودي بتكون تحدي جوه اللاعب، يعني بتستفز الغريزة دي جوه اللاعب ان انت هتقدر تفوز على المهمة دي ولا لا. ففي العاب كتير بتعمل الحته دي في اللاعبين وبتوصلهم في الاخر دي نوبه غضب يعني كبيره جدا. فمن ضمن الالعاب دي انا هاخدهم من ترتيب 10 لي الاول. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في رقم 10، وهي لعبه او سلسله العاب السولز. طبعا الالعاب السولز معروفة ان هي اشهرها بتيجي من شركة فروم سوفت وير، وهي متعودة ان هي بتعمل يعني الغاز وبتعمل تحديات كبيرة بالنسبة لاعداء. في قائمة كبيرة جدا من الاعداء في العاب السولز، وكل عدو فيهم بيكون صعب جدا ان انت تفوز عليه. فبالتالي دي اكتر سلسله العاب ان انت معروف عنها ان انت بتموت كتير في اللعبه، لان بتحاول كتير تفوز على العدو ده او الشخص ده وعن طريق كذا محاوله يعني. فانت بتموت كتير في اللعبه، والناس بتتعصب في الاخر ان هي مش قادره تغلب الزعيم اللي هم بيلعبوه، لكن في الاخر بيقدروا يعني. وبس الزعماء كتير موجوده في العاب السولز. طبعا العاب السولز من ايام ديمونز سول دلوقتي حاليا موجود Elden Ring. فالالعاب السولز كتير، فحبيت ان انا احط رقم 10 علشان في ناس كتير بتتضايق او بتتعصب من الالعاب دي. بعد كده نروح للمركز التاسع، وهي لعبه كاب هيد. طبعا لعبه كاب هيد من اصعب الالعاب الموجوده في الساحه بتاع الالعاب. هي بتكون عباره عن لاعب او لاعبين على حسب اختيارك، وبتتطلب ان انت تلعب ضد زعيم قوي جدا وبتموت كتير جدا قصاده. فبتتطلب يعني دقة كبيرة جدا علشان تقدر تعرف ازاي تتغلب على الزعيم ده. ويعني انت بتوصل للمستوى او التاني بتحس بالاحباط الشديد، وان انت يعني خلاص حطيت نفسك في مأزق كبير، يعني لاني خلاص انت بتكون وصلت لاقصى حاجه عندك وانت لسه في المستوى الثاني، فما بالك بقى لسه في اصعب جاي. وفي العاده بتكون DLC بتكون اصعب بكتير من كمان اللعبه الاصليه. فمن اصعب الالعاب واللي خلت ناس كتير تتعصب هي لعبه كاب هيد. ونروح بعد كده للمركز الثامن، وهي لعبه سوبر ميت بوي. طبعا اللعبه دي صعبه جدا وخلت ناس كتير يعني تزهق من الالعاب اساسا من كتر الصعوبه اللي فيها، وفيها اكتر من 300 مستوى، ده غير المستويات اللي عملها او صممها اللاعبين. فيعني بصراحة عندها تنوع كبير في المستويات واللعبة، لكن للأسف ان هي صعبة جدا، والخصوص ان هي الحاجات الزعماء الكبار يعني. باقي الليفلات هي نعم صعبة بس ممكن تعديها، وده غير ان المستويات كتير قوي، فالواحد بيمل او يزهق وبيحس بالاحباط من كتر ان هو عمال بيخسر يعني. فدي من اكتر الالعاب اللي خلت ناس كتير يعني تبعد عن الالعاب اساسا عبر السنين. فسوبر ميت بوي معروفه ومشهوره جدا بان هي بتثير الغضب وسط اللاعبين. ونروح بعد كده المركز السابع، وهي لعبه جيومتري داش. طبعا اللعبه دي لعبه ايقاعيه وزي العاب بيانو تيلز، بس طبعا اصعب بكتير. وهي بتطلب ان انت بتكون ماشي في خط وبتحاول ان انت تنط في الوقت المناسب علشان تتخطى العقبات اللي قدامك. طبعا اللعبه دي فيها مستويات جنونيه، وبالذات المستويات اللي اسمها ديمون او مستويات الشيطان دي بتكون صعبه جدا. فيعني ان وصلت ل 2% منها فانت بتحس ان انت خلاص جبت اخرك، وفعلا يعني اغلب الناس بيقعوا قبل ما يوصل حتى 2% من المستوى بتاع الجيم او الليفل. فالناس بتحبط كتير منها. ده غير طبعا المستويات اللي صممها اللاعبين بتكون يعني جنونيه بصراحه من كتر الصعوبه اللي فيها اكتر من اللعبه نفسها. على الرغم ان هي يعني قديمه بقى لها ازيد من 10 سنين، لكن ناس كتير حبت ان هي تلعبها وبتحاول ان هي توصل لمستويات صعبه، لكن في مستويات استحاله تنهيها اساسا، وما شفتش حد بينهيها قبل كده خالص يعني.
فدي من اصعب الالعاب الموجوده وبتخلي الناس فعلا تتعصب من لعبها. نروح بعد كده للمركز السادس وهي لعبه سبلانكي، وطبعا دي من اصعب الالعاب لان هي بتضيف مستويات عشوائيه في اللعبة وبتخلي الواحد يتعصب جدا. حصلت طبعا على يعني سيكول او تكملة للعبة، وخلت يعني بقت عبارة عن سلسلة يعني في الالعاب، بس طبعا اصعب بكتير من السلاسل التانية زي مثلا سلسلة ماريو. اللعبة دي سهل جدا ان انت تكرهها وسهل جدا ان انت تحبها، لان اللعبة ممتعة لكن في نفس الوقت صعبة، فانت حابب ان انت تكمل، لكن من كتر ما انت بتعيد نفس المستوى كتير كتير فانت بتحس ان خلاص يعني انا زهقت، انا بضيع وقتي على الفاضي ويا ريت حتى بستمتع. دي مش لعبة متعة خالص يعني، فلازم تكون موجود معانا في المركز السادس. نروح بعد كده للتوب 5، ورقم 5 معانا هي لعبة بوجو ستاك. طبعا هي لعبة تسلق بتخلي اللاعبين هم يتسلقوا للأعلى، لكن صعوبتها في حاجتين. صعوبة اللعبة نفسها يعني صعبة جدا وبالذات في المستويات العالية، اما بقى الصعوبة التانية اصلا من قبل ما تبدأ في اللعبة هي صعوبة التحكم في العصاية اللي هم بيتنططوا بيها دي، لان التحكم فيها صعب اصلا. فانت المفروض الاول تتعلم ازاي تتحكم في العصايه علشان بعد كده تقدر تواجه اللعبه اساسا اللي هي اساسا صعبه. فتخيلوا بقى الاثنين دول مع بعض لما بيخشوا مع بعض كده انت بتحس ان انت خلاص انا متعصب جدا ومتضايق. فدي من ضمن الالعاب اللي ضايقت ناس كتير ويعني عصبت ناس كتير جدا في لعبها. من ضمن الالعاب اللي يعني بصراحه كفايه ان التحكم صعب يعني، فان اللعبه تكون صعبه دي حاجه، وان التحكم يكون صعب دي يعني ممكن يضايق اكتر كمان. فدي من ضمن الالعاب اللي بتعصب الواحد وحاططها في المركز الخامس. نروح بعد كده للمركز الرابع وهي لعبة Getting Over It with بنت فودي. طبعا اللعبة دي أكيد كلكم سمعتوا عنها وشفتوها. دي عبارة عن شخص قاعد جوه يعتبر حلة، فبيبقى معاه مطرقة وبيحاول ان هو يطلع ويتسلق الجبل بالمطرقة اللي هي في ايده دي بس. فدي من اصعب الالعاب لان بيكون في منحدرات شديده، يعني منحدر شديد جدا وانت بتحاول انت تطلع. ومش بس كده ان هي صعبه، لا ده الاصعب بقى كمان انت بعد ما بتعدي ساعات ليفلات كتير جدا ممكن بسبب حركه واحده بس غلط ترجع تاني لاول الليفل. فده اللي بيخلي الناس يعني خلاص بتشيط مش قادره ان هي تستحمل لعبه زي دي. طبعا هي لعبه بتتحكم بالماوس فقط، يعني لو انت بتلعب على الكمبيوتر بالماوس فقط مش محتاج اي كيبورد او حاجه، لكن على قد ما هي سهله في اللعب والجيم بلاي بتاعها يعتبر سهل، لكن للاسف هي صعبه في اللعب لان صعبه في المستوى بتاع اللعب والجيم نفسه، لان هي طبعا زي ما قلت انت بتحاول تعدي مستويات صعبه جدا ومنحدرات شديده. ده غير بعد ما بتعدي يعني ممكن حته تقعد فيها فتره طويله جدا، بعد ما تعديها للاسف بسبب حركه بسيطه جدا ممكن ترجع لاول الليفل تاني، يعني مش من الحته اللي انت حاسس فيها بصعوبه بس، لا انت بترجع لاول مستوى اصلا. فدي اللي بتخلي الناس فعلا تزهق وتسيب اللعبه. نروح بعد كده للتوب 3، ورقم 3 معانا هي لعبه جامب كينج. طبعا هي زي نفس الالعاب التانية اللي بتتطلب ان انت تصعد للاعلى، وعباره عن بتنط زي برضو لعبه بوجو ستاك اللي قلناها من شويه. طبعا هي بتحاول انت تنط للاعلى، لكن على قد ما الناس ممكن يعني تقول ان هي دي اسهل من العاب تانية، لكن للاسف ان في يعني نطات بتكون عاليه وبعيده بتخلي الواحد يرجع تاني برضو زي ما قلت لمستوى الاول خالص، وبيرجع كأنه لسه بادئ اللعبه من دلوقتي. يعني انت ممكن تقعد ساعتين 3 توصل لمستوى عادي جدا وفي الاخر تلاقي نفسك في الاول اكنك لسه بادئ اللعبه حالا. فدي اللي بتعصب اللاعبين جدا زي باقي الالعاب، بس العصبيه اللي بتكون هنا في اللعبه دي اكتر بكتير من العاب تانية، على الرغم ان هي يعني تعتبر سهله للناس لما بيشوفوها من اولها يعني. فانت تبص تفتكر ان هي سهله عن العاب تانية، لكن بسبب ان انت ممكن ترجع تاني فتتعصب جدا اكتر من الالعاب التانية. نروح بعد كده للمركز الثاني وهي لعبه اونلي اب. طبعا زي باقي الالعاب التانية لعبه بتحاول ان انت تطلع فيها لفوق، بس اللعبه دي المفروض ان هي غير الالعاب التانية لانها بتكون 3D، وهي بتتحكم في طفل صغير بيحاول يطلع على اشياء يعني مختلفه. لكن الصعوبه فيها ان انت اثناء ما انت بتطلع بتحاول تنط ما بين حاجات في نص الطريق، وساعات بتقع وتوصل لاول المستوى تاني وبدايه اللعبه من جديد بعد تقدم كبير عملته في اللعبه. مش بس كده زي اللي قلناه قبل كده في العاب تانية،
خدوا بقى الاكبر، ان انت لو وصلت لمستوى عالي جدا وحبيت خلاص انت يعني تكتفي باللعب اليوم ده او الوقت ده وعايز تخرج من اللعبه علشان تبقى تكمل بعدين، لو خرجت من اللعبه بتحذف تقدمك تماما، وما بتيجي تخش تاني بتبدا من جديد من الصفر. فدي من اكتر الالعاب العصبيه اللي بتعصب الناس، لان انت يعني حتى بعد اللي انت عملته ده كله مش هتخرج بره اللعبه الا لما تكملها للاخر. عايز تخرج بره اللعبه هتخرج بس تقدمك كله هيروح وهتبدا من الصفر المره الجايه اللي هتدخل فيها. فدي من اكتر الالعاب اللي بتعصب الناس في الجيمنج والجيمنج كوميونتي، ومن اشهر الالعاب اللي الستريمرز بيعملوا عنها ستريمات، لان بيحاولوا ان هم يختموا اللعبه سواء في يوتيوب او تويتش، بس هم الاشهر في يوتيوب بيحاولوا ان هم يختموا اللعبه في ستريم واحد، واللي اغلبها طبعا بتفشل لان بسبب صعوبه اللعبه. نروح بعد كده للمركز الاول، ورقم واحد معانا هي لعبه بريد اند فريد. طبعا دي العاب من ضمن الالعاب اللي بتتسلق فيها جبل، ومش موجوده على كل المنصات، موجوده على منصه البي سي او الكمبيوتر ومنصه سويتش. طبعا دي الصعوبه فيها ان هي بتكون زوجي، لما بتلعب زوجي مع حد تاني ممكن تلعبها لوحدك مع الذكاء الاصطناعي او الكمبيوتر زي ما بنقول. بتحاول ان هم بيكونوا عن طريق بطريقين، طيور البطريق بيكونوا اتنين ومربوطين ببعض وبيتحاولوا يتسلقوا جبل. فلو انت بتلعب لوحدك انت بتكون واحد من البطاريق دي، والشخص التاني او البطريق التاني اللي مربوط بيك بيكون الكمبيوتر، فانت بتحاول تطلع وهو بيطلع هو كمان، وبتحاولوا تساعدوا بعض عشان تطلعوا انتوا الاثنين وانتوا مربوطين في بعض. فانت لو وقعت طبعا هتنزل وتبتدي من بدايه اللعبه، فبتتعصب جدا ده لو انت لوحدك. الاكتر من كده بقى لو انت بتلعب مع شخص تاني او صديق ليك وانتوا الاثنين بتلعبوا، فما بالك بقى لو الشخص التاني ده غلط ووقع، فبالتالي هيسحبك معاه وهتنزل انت كمان لاول اللعبه. فمش كفايه ان انت بتتحمل غلطاتك، انت بتتحمل كمان غلطات صديقك، فممكن اللعبه دي تدمر صداقات يعني، لان عصبيه بتعصب الناس جدا وبتخلي اني انا ما عملتش حاجه غلط، انت اللي عملت حاجه غلط وخدتني معاك دي تحت من اول اللعبه. فدي من اكتر الالعاب اللي بتتوصف ان هي مدمره للصداقه، وبتخلي الاثنين يتضايقوا من بعض جدا، يقعدوا يقولوا لبعض انت ازاي تعمل حركه زي دي، احنا بعد ما وصلنا لهنا وانتوا عارفين الباقي. فدي كانت قائمه اكتر 10 العاب تثير غضبك او تخليك متعصب. وقولوا لي لو في لعبه انا ما قلتهاش اكتبوها لي تحت في التعليقات، واتمنى تشتركوا في القناه لو مش مشتركين وتعملوا لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.